أماتس أزي حيا أزي أنا نسوم كوفينات أنا تليفون حيزة نربح وخلاه نسوبت ورقات حيزو sometimes زقدم النجزي له أربحه وياخدينه زقدم النجزي له حجي أنا أب إنجليش كا يصوته أب إنجليش كزارب أب إنجليش كصحف أب إنجليش كنببون يصوته حجي سي كأون كأنا تعدلكم هو يقصنات أنا إيه ما تسوس إلى شنلكم له أنا إنجليش بلع ومقصين خمس أسماء زغلسي ويسي نخلتي إن ما عرق الخد بارجان كم زلوا وخد كالس أبي أو أسأل الكلمة بالختمني thank you زي أنا مجرشة مثلا كلمة أنا أبون ودن دهان صبح جانا هنزازمة نسخة إزي ده حتى كذا اللغة عن نورمال اللي أكل جزء دقاتمي ولا توم صبح أنا خلنا دبل ولا دون كل جزء إزي واي فلا مثلا سلزي عبي ولا عواي يروح حتى كل جزء زي ممكن ديك حتى يوم تبلي خاجن حتى كخلو ولا عم خانو قديف كم حدا عركها بصراحة لكم حدا عركها أنا بنتها بكوستان ستاربكس تيجي يوم في اليوم قبل كخلو نعبيت حسيب كابز على جنزب تزارب تيوم كبرات يوم تيوم حسرات يوم تيوم قدم يموت يوم تيوم دحر يموت يوم إزيوم كم زي اللوم زيوم كم زي اللوم نتقول عام كم نقول عيلك أيت شلة لا تقوله تخيلك أتنا عبيت خطبة المجلسي عندها بكنا مش هالله هم زندا شهيس ولا حنساعدين يقولون كان أنا قرت حكيتك مسعد مي إليك إن دحين شلة لك تحلفه التساعدين ده يقولون كم حدا عرك حجر كار أيو تعلال سؤال كاتبه إن كل جزء أنا قام أصلا ذيك ألكو كوي وي أنا سلت عدد لما تكو كوي challenge تقبلون دليل كان نفسها أي تحت نقول له سبيمكم تقبلوه it's normal مثلا ناس الذي عابين أنا دحب سنة إذا أنا مجرش هذا الكيان أبزخ أني نايفونكس رأخذ له خاصني حمزة أبي يوتيوب قال لما لقيته دبل كافيديوهات نايفونكس على أنت اللي خيال حان فونكس يركأته إذا أنا مجرش هذا حتى كان نجن ورد خان ناتشرالي أب مات سينفول قليل نعو أب إنجليش جن بزح ناتي لا يحزوني سخاء أني سئلة دخري إبتا تفوترو ولا سكحيله أبتي إنجليش كسحبته بالدلها كم نورمالي قلعت أب حدا سبجكت خد معه نورمالي ويا بإنجليش زيوم نفعت هون أب مات حان لاست يرسي حان تأثرت حدا خلتها مهارة مسيات النيدك هلا هجريم عديهم كابزم أونلاين مهرم نبغى حجي أبدي أخاب شامنا كلت حذاء أنا تويشن توصلانيرا زقول عم تخيل نيرا جن نبغى مسيا موداتو مات برتعوا حجي يحجز خلقه أبتخال سبجكت أبجي سي إس كله 777 أمسيا كاتش عتس 7 مات صبوي إنت مات تريفة أمسيات من حجي تاخون كم سبالكم مات سلات من حجز لزلوا نحنقول كل يدعسوا أنا تفوتري بعدها مجلات ترجم مهاب إكسبرس مقبر نفسها الفوتو أنقوا نفسه إكسبرس قبل سلزفكر لي فوتو ما تسكن حق خاص للخنة عصوصو يدبلن حجزي قال قلعت تفوترو أب أنقوا ما تسبرتو أم حق خاص للخنة قلعت كان تفوترو أم حق خاص نايم مكتان كم زي أهم زي خمس جن كم زي كونن أب نفسها نايم مجلات سجن زبرتو أم كم حج نورمالي أبو ود خاطر حكوا نجمر دلو جن نشتي سلزلو ود خا أبتدري على سؤال يدمع حقود فونتيلنا كسب 16 عمد دبسه 16 عمد ناي جدن كم مهارة اللو إنجليش هاللو ناي جدن كم مهارة اللو تقام هاللو ماتسن إنجليش هاللو إزاي أنا ناي جدنين أبزع عدي ناتو communication skill ناتو vocabulary ناتو writing creative writing skill ناتو زخون النجار بمسحفن بمنباب النجبر حصرك هاللو يقولون كسب تاجي سي اس تبهال جي سي اس ناي زعدي نقول بزح مزية بتقولنا حاجات صار فتن قالت هاي رح يكون جن بزي قد صار زعاد تبي تعابي تقول زعابي ولا إن حتى أنا English level صبوا English ده يقولون GCS level كم زني عدنا ما هي من الديت خوي بكل جزء حاجات أخلو أقدر أسمع تعابي سلجوني تحرج GCS جن حقوق أخو باخلي تحرج GCS حنت أنا مجمرة certificate زعاد ما تسمع English GCS أنا قدر كلهم مالو تحرج جن English تخيلهم الفوتو أبنا English عالم خودو ما تحقق هو ما تخيلهم الفوتو أم ما تسقطلو فإنجليش حقهم هو كسبتها جي سي اس بس حقن ناي قدنكم مهارة اللي قام قانو حجن اشتي كلن حرد أجاب جيرو حج جنا ريسبشن يزولو year 1 year 2 كسب year 3 year 4 دولو أقدر سعد مي أو أن حرت إنجليش شلل يكون مجن الفاونديشن وين عندنا مسرت كحازون فرحان ساب قتيلو بدو حري أخلي إذا سنكل كل سلازو هنا بيجبركم جيركم فولتي أخم توهو إيكونن تقول عارفة تواني قل عندك أبعد أركادي وما أشيش عندها كم الفاونديشن من إنتان كي حلفه كسبت عسد حرف الدبت إحنا جدا صبوا إنجليش كله والله وبدو حري يقولن تمرتي وداني نقول لك زي دلو تا إنجليش تبهال حقوق باخلي
اوكي ثانك يو ويا انا نزي انا يموت انا زمس اخي ياسي امس حدا سب قلمتي كنقبر خلاه سي سيرتيفيكيت كحزو له سي اس جي سي اس ندحر داني اب عاد انجليز توليد قرعه جي سي اس ندحر دا زي بلوسي بقى ابتي ديتلس لي عاد انجليز يلن بقى خذ عندنا ان شاء الله جي سريحه من وانا قال سريحه دخول سيرتيفيكيت زياد بيك كومو كويو سلازخيسي ما يقدم جي سي اس كحزا له وتبسي كتو وحنا نجحت وانا في قبل امتحاني انترفيو بالقبل يحصل زي هو بس كاو اتم كيسي حج من انا بات زوديسي بتناي ماتس كسابي خيدي اب افتبيت مرتي خيط كيدا يحتت نيره دحريون كما على مسرا عيني مسي خاون انت عين كوميونيكيت يقبر كانت قدر كان خيرينا يومي مس حدا نايت اسمه مهر نايتي يتمرتو مسواتي بقى اتمسك مسولكو كما ابو متن بابا غنا يدو دحارغ بقى كوف سيلكاسك فيلكا تمهارنا دحريو كتحاتي تفهم الناس كله اي هوب بو يقصل لي بتي انا شعوز ريخو شعوز خافله ነገር بو يقصل لي افتي ሙሉ ዕጋበት ሒዘ ወፂእ ግን እዚ ናይ ጂሲኤስ ብማትስ ጥራሕ እንተ ኣርኺብዋ እውን ትብል እንዲኻ ከም ሰበቲኣ ንሱ ሒዝዋ ዘሎ መንገዲ በዚኣ ማትስ ጥራሕ ተረኺብዋስ ኣብቲ ጂሲኤስ ክረኽባ ይኽእል ዶ ብኣጥራሕ እንድሕር ዳ ቆፂሉ ወይስ ናይ ግድን ክልቲአን ኢንግሊሽን ማትስን ተሓጋጊዘን እንድሕር ተሓጋጊዙ ብክልቲአን እንድሕር ወፂኡ ነቲ ነገራት ክረኽቦ ዝኽእል ኢለስ ኣብ ከምዚኣ ተሓቶ ነይራ ፀገም የብሉን ዳሓርካ ከም ዝበልከዮ ወደይ ሕጂ ንእሽተይ ኣብቲ ታሕቲ ዋዒድ መስሎ ዘሎ نبتي نعوز خو منقدون ولا بعلي وتقال شيخ طويو يخلي بزح شجار هو يسمعني كل حبيبتها استاذ خي قول حبيبتها رز حبتي ثانك يو اني يلي you're welcome نفع ابو باي ذا واي نفع ابو you're welcome ثانك يو مرحبا باي باي